السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده مع بعض القلقاس بطريقة حلوة وجميلة جدا، وهنشوف ازاي هنقطعه مع بعض. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مني كل جديد بأمر الله. معايا هنا قلقاسة بتاعتي اهي، زي ما انتم شايفين. القلقاس طبعا في تقطيعه ما بيتغسلش، هو بيبقى ناشف جدا جدا، عامل زي الخشب كده، فلازم نخلي بالنا وتكون السكينة حامية. مشكلتي هنا ان السكينة بتاعتي ما كانتش حامية خالص، والسكينة بتاعتي اللي بحبها اتكسرت، فمش قادرة اقول لكم بقى المعاناة اللي انا عانيتها بصراحة. فهو لازم تكون السكينة حامية. المهم انا جبت حتة الملاية عندي قديمة كده، قطعت منها حتة نضيفة طبعا، وقطعت عليها كده واحدة واحدة. تمام. طبعا القمع ده في الاخر انا مش بقطعه، انا بسيبه عشان امسك بيه واقعد اقطع القشر بتاع القلقاس. زي ما انتوا شايفين كده بقطعه بالسكينة كويس جدا، بشيل اي زوايد فيه واي قشر فيه. تمام. بقشره كده بمعنى اصح، وكل ما احس ان في يعني ميه في ايدي بقوم منشفاها بالحته القماشه النظيفه اللي انا طلعتها. تمام. هقطع بقى، ابدا هنا اقطع القمع بتاعي، خلاص ما انتش محتاجاه، انا مسكت بيه وهو قضى غرضه، وقشرت منه القلقاسه زي ما انا عايزه. هرميها وهمسك بقى القلقاسه انشفها، لان طبعا بيبقى فيها مواد كده نشويه، هحاول بقى ان انا انضفها من اي حاجه فيها. تمام. وزي ما قلت لكم اهم حاجه في الموضوع تكون السكينه اللي معاكي حاميه عشان ما تتعبيش. لسه هو ناشف شويه في التقطيع، بس صدقيني طعمه يستاهل بصراحه، انا بحبه جدا، بعشقه. تمام يا حبايبي، هقطعه كده كويس قوي. يعني انا حاولت ان انا اعمله دواير، بس لقيت برضو السكينه بتاعتي كانت هتتكسر معايا، مش سعفاني، فاضطريت ان انا انيمها كده على ظهرها واقطعه اربع مربعات كده متساويه. تمام. هقطعه كده 4 مربعات زي ما انتوا شايفين، وطول ما احنا واقفين ايه ننشف، لان مش هنحط عليه ميه نهائي، الميه هتبوظه. ولما نيجي نجيب القلقاسه يا جماعه نشوف فيها ايه، فيها نقط كده لونها بينك من فوق او لونها احمر بامبا، دي معناها ان هي طازه ولسه طعمها هيبقى مسكر ودايب كده وجميل. زي ما انتوا شايفين كده قطعته، قسمتها نصين، نشيل كده نص على جنب، نجيب النص التاني هنقطعها 4، وبرده كل ما احس ان في زي ميه كده هنشف. صلوا على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم شفيع الامه، وادعوا لوالدتي بالرحمه، ربنا يرحمها ويجعلها من اهل الجنه يا رب، هي وامواتنا واموات المسلمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها وتجاوز عن سيئاتها يا رب العالمين، اللهم امين يا رب. قطعته كده زي ما انتوا شايفين شرايح بالطول، وبعدين الشرايح دي هبدا ان انا اقطعها مكعبات. طبعا التقطيع على حسب الرغبه، بس دي التقطيع يعني الحجم الوسط، هنقطعها كده مكعبات وسط. تمام. ونحطهم في الطبق بتاعنا. هي الفكره كلها ان احنا لو عايزين دلوقتي يعني زي ما انتوا شايفين عايزين نخلص التقطيعه دي ونستخدمه على طول مفيش مشكله اهو. عايزين نخلص ونعينه في الفريزر وقت الاستخدام برضو مفيش مشكله، نجيب اكياس نضيفه من بتاعه التلاجة ونخزن فيها القلقاس على قد الطبخه بتاعتنا. تمام. على حسب بقى عدد اسرتك هنحط في الاكياس ونعين في الفريزر ونطلع الاستخدام على طول. بقطعه كده زي ما انتوا شايفين، طبعا زي ما قلت لك التقطيعه دي بتاعتك انتي، الشكل اللي تفضليه، بس ده الافضل ان يكون مربع كده مكعب اهو. هقطعها واحطها في الطبق واخلص الكميه بتاعتي كلها بالشكل ده. دي اسهل تقطيعه واسلم يعني. بصوا بعد كده هيبقى الموضوع سهل خالص، هو انشف من البطاطس شويه، هو شويتين 3 يعني، بس ده اسلم حل ليه. تمام. هنقطع بقى كده بالشكل اللي احنا شايفينه، واخلص الكميه بتاعتي واوريكم الشكل النهائي. وده بعد ما خلصت اهو، من غير طبعا نقطه ميه خالص، ما حطيتش عليه اي ميه، ما ينفعش تحط عليه ميه نهائي. كل ما كنت بحس ان هو عمل معايا نشا كده بقوم مسحاه بالفوطه بتاعتي. معايا هنا بقى شوربه لحمه، شوربه فراخ، دي كنت عيناها في الفريزر عندي، دي شوربه فراخ. تمام. اي حاجه شغال معايا مش مشكله. هغليها كده كويس لحد ما تدوب معايا، وبعد كده هبدا ان انا انزل بالقلقاس اللي انا مقطعاه، احطه في الشوربه. شايفين كده لازم الميه تكون الشوربه بتاعتي تكون بتغلي.
تمام. هقلبها كده كويس واسيبها بقى تغلي شويه بتاع حوالي ربع ساعه، واروح اجيب السلق اللي انا عاملاه معاكم، وان شاء الله اسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. اهو السلق احنا عاملينه في الفيديو اللي قبل ده. هحط بقى معلقتين 3 معالق على حسب الرغبه، ده اللي هيدينا اللون الاخضر الجميل وهيدينا الطعم الرائع اللي احنا بنحبه. هدوب بقى كده معلقه معلقتين زي ما انت عايزه اللون اللي انت عايزاه. في اللحظه دي بقى هحط ليمونه كامله متقطعه، عصر ليمون كامل هعصرها واحطها على الشوربه بتاعتي. تمام. انا حطيت معلقه كمان عشان حسيت ان اللون لسه فاتح وانا عايزه اللون يكون اخضر غامق كده. اقلبه كويس قوي وادوبها في الشوربه بتاعتي. بصوا الكاميرا طبعا علشان البخار فاللون ما كانش واضح، هيبان معانا دلوقتي اللون عامل ازاي. اهو شايفين يا حبايبي اللون تحفه ازاي. هسيبه يغلي شويه اهو، شايفين اللون الاخضر الجميل. سيبه طبعا يغلي وشوفي انت بقى تظبطي الملح. وانا طبعا قدمته مع رز ابيض كان طعمه في منتهى الحلاوه. هنحط بقى مثلا واحده مرقه شويه ملح بس، مش هنحط حاجه لان الشوربه بتاعتنا فيها كل حاجه. والثوم بتاعنا برضو معمول فيه كزبره وفيه كل حاجه، فمش هنحتاج ان احنا نزود. هنغليها بس زي ما انا قلت لكم حبايبي، خد غلوه واحده بس. بصوا شايفين اللون عامل ازاي، ودايب دايب دايب جدا بالظبط. كل الوقت اللي اخده معايا بالظبط مفيش نص ساعه. طعمه حلو قوي يستاهل. وانا حطيت معاه كان عندي حوالي ربع فرخه مفصصتها كده وحطيتها على الشوربه. وكان طعمها تحفه خرافي يا جماعه، يستاهل التجربه. بصوا دايب ازاي، حلو قوي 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 قوي. جربوه بامر الله يعجبكم جدا. تمام. والقلقاس من الاكلات الشتويه الجميله اللي بتدفي الحلو قوي مع شويه رز، وكان طعمه زي العسل. اللهم بارك. يا رب تكون وصفه النهارده عجبتكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد من منوعات سوسي وكوكو. ان شاء الله نكبر بيكم ونكون عند حسن ظنكم دايما. شايفين لون الشوربه الاخضر الجميل والطعم بقى مش قادره اوصف لكم والله خرافه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.